هاي اللي بتعطيني الامل. هياها شوفي شو جايبه معي، حبقه ريحه الجنوب. طلعت انا شو بدي ضب، حياتي، ذكرياتي، بيتي، ما مش عارفه كيف بدي اروح، شو بدي اترك، شو بدي اخذ، ماني عارفه شيء. امتى برجع على بيتي، برجع ولا ما برجع؟ رح الاقي شيء، رح الاقي رفقاتي، رح الاقي جيراني. بابا ظهر لحاله، ما بعرف وين هو. مشتتين، شو بدي خبرك. بالنهاية نحن هون على فكرة، أنا هون في شغلة كتير حلوة كمان عم شوفها. بيقولوا لي من وين؟ بقول لهم أنا مهجرة، بيقولوا لي ما تقولي مهجرة، أنت هون ببيتك، ببلدك، بأرضك، أنت هون منك مهجرة، أنت ضيفة عنا قاعدة، مستقبلينكم وأهلا وسهلا فيكم، البيوت كلها بيوتكم. يعني عن جد عن جد أنا كتير العالم هون بتشكرهم كتير كتير.